Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hello everybody, this is Mr. Ahmed Adli. Welcome back again. In today's video, we're going to study the future tenses. احنا في الفيديو بتاعنا النهاردة هندرس مع بعض ال future tenses. علشان تقدر تقول ان انا بعمل حاجة في المستقبل في الانجليش we have different ways. عندنا طرق مختلفة. عندنا ال future simple اللي هو will. عندنا كمان be going to. ممكن احيانا نستخدم ال present continuous for future uses. وعندنا ال present simple وال future continuous وال future perfect. يعني 6 طرق مختلفة علشان تقول أنا هعمل حاجة في المستقبل. هنعمل لكم سلسلة من الفيديوز. في الفيديوز دي هنقدر إن احنا نحاول نفرق بين كل ال future tenses وال expressions المستخدمة علشان نتكلم عن حاجة هتحصل. في الفيديو ده specifically my friends we're going to talk about well. احنا عندنا 2 main goals في الفيديو بتاعنا. أول هدف عايزين نعرف إمتى نستخدم well to express the future أو to talk about the future. استخدامات well كتيرة جدا بس ياريت نركز عشان نقدر نفهم استخدامات well. Let's look at the first example. بيقول عادل is at hospital. Number A بيتكلم مع number B وبيقول له خبر عادل is at hospital فنمبر B قال له really I will visit him. من الواضح ان نمبر B او الشخص التاني ما كانش يعرف ان عادل is at hospital فهو قرر فجأة ان هو يزور عادل. لما تقرر فجأة انك تعمل حاجة في المستقبل بنستخدم will. Really I will visit him. يبقى اول استخدامات will مع sudden decisions. الحاجات اللي انت بتتقرر في اللحظة انك تعملها. Let's look at another example. بنقول I like this dress. I will buy it. انت معدية جنب محل وعجبك دريس معين فبتقولي I like the dress. I will buy it. I am hungry. I will eat a sandwich. أنا جعان. طبعا الجوع من الحاجات اللي احنا مش بنرتب لها وبتيجي فجأة all of a sudden عشان كده بنستخدم معاها will. برضو الموبايل فونز لما تيجي ترد على التليفون قول I will answer the phone. برضو التويلتس I will go to the toilet. عندنا برضو الهانجر الجوع لما تيجي تشتري حاجة طالما انت بتقرر في اللحظة دي انك to do something استخدم will. يبقى number 1 will مع sudden decisions. Number 2 بنستخدم will. Let's look at this example. Tomorrow is my birthday. I will be 35. احنا بنستخدم well number 2 مع future facts. يعني الحاجات اللي كده هتحصل بدون تدخل الإنسان. مثلا for example tomorrow is my birthday. بكرة عيد ميلادي. I will be 37. هنقول مثلا for example today is Thursday. النهاردة الخميس. It will be Friday tomorrow. كده بكرة إن شاء الله هيبقى يوم الجمعة. يبقى number 2 future facts أو الحقائق المستقبلية أو الحاجات اللي احنا مش بنتدخل فيها. Number 3 أنا ممكن أستخدم well to make predictions للتنبؤ. I think robots will replace men. I think robots will replace men. أنا أعتقد إن الروبوتس أو الإنسان الآلي هيحل محل الإنسان. أنا هنا بعمل إيه؟ I am making a prediction. بتنبأ. بس تنبؤي مبني على إيه؟ مبني على رأيي الشخصي. أنا قلت I think robots will replace men. Let's look at another example. There is a TV program. There is a program on TV. في برنامج بيتعرض في الوقت الحالي. I think you will enjoy it. I think you will enjoy it. هنا well معناها predict. I predict you will enjoy it. فهنا number 3 أنا بستخدم well to make future predictions عشان أتكلم عن التنبؤات بس اللي بتعتمد على رأيي الشخصي. ممكن كمان يا أصدقائي نستخدم well to make a promise. في الوعد. والله لما تيجي توعدني إنك هتذاكر. I will study hard Mr. أحمد. أما لما توعدني إنك هتشترك في القناة بتاعتي I will subscribe to your channel. وأنا كمان هوعدك I will reward you if you get high marks. I will reward you if you get high marks. أنا هكافئك لو أنت جبت درجات عالية. ممكن كمان زي ما بنوعد نستخدم well في التهديد. كتير جدا في الأفلام بنشوف You leave now or I will call the cops. You leave now يا إما تمشي من وشي دلوقتي يا يحيى or I will call the cops أو هتصل بالشرطة. دايما مامي بتخاف عليكي وتقولك wear a jacket or you will catch a cold. wear a jacket البسي الجاكيت or you will catch a cold. هنا well بنستخدمها مكان threat أو warn في التحذير والتهديد والوعي. ممكن مامي أحيانا بتحب تشجعك بس بتشجعك بطريقة الست المصرية اللي هي إيه؟ study hard or you will fail. يا ذاكري كويس يا إما هتسقطي. ده طريقة للتشجيع والتحفيز معروفة عندنا في مصر. يبقى number 4 أو number 5 أنا بستخدم well to make threats للتهديد أو تحذير حد. لو أنت عايز تبقى gentleman وعايز تساعد حد
فأنت بتقول مثلا take a rest mom, I will do the dishes. جملة قلما نسمعها في البيت المصري. استريحي يا ماما, I will do the dishes. أنا هنا استخدمت well because I am offering. هنا تساوي I offered to do the dishes. يبقى ممكن نستخدم well to make an offer. Example كمان, if you are going this way, لو انت رايحة في الطريق ده أو مروحة من الطريق ده, I will give you a lift, أنا هوصلك. يبقى كده number 6 يا شباب بنستخدم well في الoffers لما نعرض على حد إن احنا نعمل حاجة. number 7 في الريكوستس. لو انت رايح تتجوز وتطلب ايد حد فالأفضل إنك تستخدم well. Will you marry me? Will you marry me? هنا well تساوي can. عشان كده دايما بنشوف في الأفلام لما حد بيعرض على حد الجواز يقول له Will you marry me? فهنا بنستخدم well للريكوستس. ممكن أطلب من حضراتكم طلب Will you stop playing with your mobile and watch the video? Will you stop playing on your mobile and watch the video? ممكن توقف لعب في التليفون وركز عشان تفهم well بشكل صحيح. بنستخدم well في complex sentences. عندنا نوع من الجمل اسمها complex sentences أو الجملة المركبة. الجملة المركبة بتتكون من linker رابط زي once، بعدها جملة اسمها dependent clause. Once I have done the research. Once I have done the research لما أخلص البحث I will write the report. الناحية التانية ممكن نستخدم فيها well. Once I have done the research I will write the report. وهنا well بنستخدمها في independent clause أو الجملة المستقلة. لكن اللي بتيجي بعد الرابط دي اسمها dependent clause أو الجملة الغير مستقلة، ودي بيبقى في حاجة من الاثنين، يا present simple once I finish يا إما present perfect once I have finished. Let's look at another example. ما تزعلش، تعال نشوف example كمان. I will not stop teaching until I die. Teaching for me is a passion. ده بالنسبة لي شغف. I will not stop teaching until I die. I will not stop teaching دي تعتبر an independent clause بيبقى فيها well. لما بيبقى بعد الرابط أو dependent clause فيها present simple until I die. يبقى كده number 8 في complex sentences. number 9 أنا بستخدم well بعد مجموعة من adverbs. زي إيه يا أصدقائي؟ Maybe I will watch a film tonight. لما نشوف maybe نستخدم well. Perhaps I will see you tomorrow. Perhaps I will see you tomorrow. برضو بنستخدم well في certainty. لما نلاقي certainly all your dreams come true. شوية تعب وشوية ثقة في الله سبحانه وتعالى. Certainly all your dreams will come true. برضو لما نبدأ الجملة عندي surely you will understand the lesson. هتفهم يعني هتفهم، وأنا متأكد إنك you will understand the lesson. يبقى لما نلاقي maybe, perhaps, certainly, surely سواء في البداية أو قبل من verb I will maybe see you tomorrow. في الحالة دي نستخدم معاها well. آخر حاجة من استخدامات well في عندنا مجموعة من adverbs بنستخدم بعدها well زي I believe my students will never let down. أنتم يا أصدقائي عمركم ما هتخذلوني وإن شاء الله هتجيبوا أعلى الدرجات. I believe my students will never let me down. عندنا كمان I hope all your dreams will come true. وأنا قلت لك مثلث النجاح عشان تحقق كل أحلامك number 1 إنك تثق في الله do your best، وكمان إنك تكون بار بوالديك وإنك تكون كويس معاهم. I hope that all your dreams will come true. أتمنى إن كل أحلامكم تتحقق إن شاء الله. برضو لما نبدأ بالverb think I think life will be easier in the future. I think life will be easier in the future. أعتقد إن الحياة هتبقى أسهل إن شاء الله. عندنا برضو لما نبدأ بنقول I am afraid للأسف I want to go with you. I am afraid I want to go with you. كمان لما نبدأ بالverb زي predict I predict it will rain tomorrow. I predict it will rain tomorrow. لما يجي بعد predict that clause أو جملة كاملة نستخدم فيها well. وعلى فكرة هنا ممكن ما نستخدمش well ما نستخدمش predict وندي نفس المعنى. يعني عارف ممكن نقول إيه؟ ممكن نقول I أو it will rain tomorrow. It will rain tomorrow تساوي I think it will rain tomorrow. دي الاستخدامات 10 بتاعت well. هنرجعهم تاني في نهاية الفيديو ما تقلقش. الجزء التاني في well هو for. احنا عايزين نتعلم مع بعض how to use. احنا اتعلمنا when to use well. طب عايزين نتعلم مع بعض how to use it. الستراكشر بتاع well بسيط جدا. عارف يا أصدقائي تجيب السبجكت وبعد كده تجيب well والinfinitive بس كده. I will leave now. لا ما تقلقش مش دلوقتي بعد ما اخلص الفيديو. I will leave now.
My dad will lend me some money. My dad will lend me some money. Life will be easier إن شاء الله. يبقى بنستخدم إيه؟ قول معايا كده well plus الانفينيتيف. يا ريت تاخدوا نوتس كده معايا. well plus الانفينيتيف ده بالنسبة للأفيرماتيف أو الجمل المثبتة. أوكي؟ What will you do tomorrow؟ تقدر تاخد قرار مفاجئ دلوقتي هتعمل إيه بكرة؟ Tomorrow I will study English. وليه ما يكونش دلوقتي؟ يا ريت ما تأجلش studying English. في النيجاتيف بنستخدم want plus الانفينيتيف. I want to go home until I finish. بدل will plus الانفينيتيف هتبقى want will not. وقلما ما بنقول will not دايما بنقول want. I think teachers will never be replaced by robots. I think teachers will never be replaced by robots. وده رأيي الشخصي إن الروبوتس عمرها ما تحل محل الإنسان أو خاصة teachers. I want to go home until I finish my work. I think teachers will never be replaced by robots. تالت حاجة عايزين نتكلم عن الquestions الأسئلة. أول حاجة إزاي نعمل سؤال بهل أو السؤال اللي إجابته yes and no. أنا جايب لك أغنية علشان خاطر تبقى مبسوط معايا في كلاس. في أغنية لمغنية اسمها لانا ديل ري. بتقولي في الأغنية Will you still love me when I'm no longer young and beautiful. شايف سيبك من الأغنية دلوقتي. شايف هي بدأت بإيه؟ well بعد كده subject بعد كده الverb في الانفينيتيف. أكمل لك الأغنية كمان حاضر. Will you still love me when I have got nothing but my aching soul. هنا بتقول لك أنت هتفضل تحبني. بتقول لي يعني خطيبها أو جوزها أنت هتفضل تحبني لما أبقى عجوزة وكمان ما بقاش جميلة. هتفضل تحبني لما ما يتبقى عندي سوى آلامي وماي aching soul. ركز في السؤال وسيبك من الحب يا صديقي دلوقتي. تعال ننتقل للسؤال WH questions. الأسئلة WH questions نفس الأسئلة بس هنزود WH word. عايزين نذاكرهم بقى زهقنا منهم. What will you do after you watch this video؟ ممكن ترد عليا What will you do after you watch this video؟ I will study I will do exercise I will go to bed. مفيش مشكلة. Where will you go after break؟ Where will you go after break؟ After break I will go to my class. هروح الحصة بتاعتي. وهنا هنبدأ ب WH. هنستخدم will كauxiliary verb بعد كده subject بعد كده الانفينيتيف. ما تنساش آخر حاجة في الفورم هو الباسيف فورم أو المبني للمجهول. Robots will replace man. الجملة دي الفويس بتاعها active لأن أنا بدأت بالسبجكت robots جبت الفيرب will replace man. لو بدأت بالمان اللي هو الأوبجكت هو يبقى subject هتبقى well هنجيب verb to be هنخليه زي ما هو لأن كده كده will بيجي وراه الانفينيتيف will be replaced والpast participle من المين verb. Man will be replaced by robots. Man will be replaced by robots. وزي ما انتوا عارفين دايما في الباسيف فورم بنستخدم verb to be. اوكي هو بياخد زمن الجملة وبعد كده الباست participle من المين verb او الفعل الاساسي. verb to be هنا مش هيتغير لان كده كده الافعال اللي بتيجي بعد will بيبقى الانفينيتيف والمين verb او الفعل الاساسي بيبقى في الباست participle. عشان كده بنقول man will be replaced by robots. طب ممكن تحولي الجملة دي I will cook dinner. I will cook dinner. يبقى dinner will أجيب verb to be cooked by me. Dinner will be cooked by me. وده الفورم بتاعي will. كده وصلنا للسمري أو الملخص اللي احنا هنلخص فيه استخدامات will. احنا قلنا يا أصدقائي بنستخدم will when you suddenly decide to do something. لما تقرر فجأة إنك تعمل حاجة. Where is my mobile? I will go to get it. أنا إمتى قررت أجيب التليفون؟ دلوقتي. لا تليفوني هو مصور بيه. I will go to get it. طيب number 2 مع future facts. يعني احنا مثلا في عام 2023. It will be 2024 next year. It will be 2024 next year. يعني إن شاء الله السنة الجاية تبقى 2024. كمان عشان أعمل predictions. أتنبأ. I think مثلا you will be a great doctor. أعتقد إن شاء الله هتبقى دكتور. I think you will be an engineer. أعتقد إن شاء الله هتبقى مهندسة شاطرة. It promise. In what؟ لما توعد حد بيعمل حاجة. أنت لما بتتضرب وتتعاقب ومامي تقول لك مش هتعمل كده تاني تقول لها yes okay I want to do that again. I want to do that again. ده يعتبر promise. كمان في التهديد I will kill you. كنا درسنا مع بعض نوفل اسمها ديفيد كوبرفيلد وفي النوفل دي كان زوج مامته his step father اسمه مستر مادستون كان بيهدد ديفيد ويقول له I will beat you like a dog.
I will beat you like a dog. كمان في الريكوستس في الطلبات دايما ما تنساش وانت رايح تخطب تقول لها will you marry me. في الأوفرز العروض لما تعرض على حد حاجة don't worry my friends if you don't understand. لو انتوا مش فاهمين I will repeat again هعيد لكم مرة كمان. برضو في بعض الverbs زي think و hope و believe و I am afraid بيجي بعدها well. كمان في بعض adverbs زي possibly, probably, perhaps, maybe, surely, certainly بنستخدم معاها well. وبكده نكون وصلنا لنهاية الجزء الأول من سلسلة future وهو future simple. Thanks for watching and see you إن شاء الله في part 2. Goodbye.